في قرية صغيرة في النيجر اسمها برينين كوني عام 1899. القرية هذه تعيش على الزراعة، وكل عام كانت تعطي الضرائب للمستعمر اللي هو فرنسا. فمع عام من الأعوام ما جاش سابق، لذا القرية هذه رفضت أنها تعطي الضرائب لأنه ما عندهاش. فرنسا طبقت القانون وقتلت أكثر من 1500 مواطن من القرية هذه في ظرف 3 أيام، فكت لهم أراضيهم والمواشي متاعهم، وهكا خذات حقها. احنا اليوم باش نحكو على الدولة المتقدمة فرنسا. تاريخ الاستعمار الفرنساوي في افريقيا بدا تقريبا من القرن 17. من القرن 17 وفرنسا محتلة الافريق، ويمكن حتى لليوم وصلت احتلت أكثر من 20 دولة. فرنسا كانت كأي مستعمر ينهب ويسرق ويقتل الثوار اللي ضدها، هذا عادي. أما من الحاجات اللي كانت تعملهم فرنسا انه كانت تشجع على تجارة العبيد، من اول الدول اللي شجعت قانونيا على تجارة العبيد. في 1672 كانت فرنسا تشجع الفرنسيس باش يهزوا من غينيا مواطنين وياخذوهم كعبيد، ووصلت تقريبا 3000 غيني كل عام يمشوا لفرنسا كعبيد، وكانت تعطي 60 فرنك في الوقت هذاك لكل مواطن فرنساوي يجيب عبد معاه لفرنسا. وهكا فرنسا تكون أول دولة من الدول العظمى في الوقت هذاك اللي تقر قوانين تشجع على تجارة الرق وتجارة العبيد، وانها تكرس المفهوم تاع انه ثم ابيض وثم اسود، والابيض هو خير من الاسود. وبالقانون في 1955 قررت فرنسا انها تبدا تعطي الاستقلال بشوي بشوي للدول اللي كانت محتلتهم. بالطبيعه مش محبه فيهم، على خاطر الثورات بدات تزيد وطالعين من حرب عالميه ثانيه، وبرشا دول عظمى كيما بريطانيا وكيما ايطاليا بدات تسيف المستعمرات نتاعها. فرنسا بالطبيعه ماهيش باش تخرج هكاك، يلزم تعمل حاجه قبل ما تخرج. عملت شبكه اسمها شبكه فرانس افريك. هذه كانت موجودة على أساس أنها تعاون الدول اللي في الأفريق باش تبني مؤسسات وتبني دول وحكومات، وفرنسا تعاونها في الأمور هذه. يمشي زمان ويجي زمان. في وسط التسعينات ثم صحفيين ومحققين فاقوا بشركة اسمها شركة ألف، اللي هي طولت قضية مشهورة قضية ألف، وين فاقوا أنه ثم أكثر من 500 مليون دولار في 3 سنين تحولوا وتبيضوا من أفريقيا لفرنسا، ومشوا سياسيين ورجال أعمال. بالطبيعة فرنسا فيها شوية حرية تعبير كمان. برشا صحفيين بدوا يبحثوا ووصلوا النتيجة، فرنسا نزال تاخذ في الضرائب لليوم على دول في الأفريق. ثم تقارير تقول انه اكثر من 50% من الاموال اللي تربحها الدول الافريقيه اللي كانت تحت فرنسا ولا الشركات اللي في الدول هذه لازم تتحط في بنوك فرنساويه. عام 1958 رئيس غينيا سيكو توري، رئيس ربح بالانتخابات يحب يبدل سياسة الدولة، جاي يلقى أكثر من 3000 فرنساوي مازالوا عايشين ويتحكموا في الاقتصاد نتاع غينيا، برغم انه غينيا ماخذة الاستقلال. قال لهم ما ناخذين الاستقلال، تفضلوا على رواحكم. فرنسا ما سكتتش، بدأت تدخل في عملة مزورة في داخل الاقتصاد الغيني. الاقتصاد الغيني برك، ومن بعد سيكو توري ولا ديكتاتور كبير، ومن بعد تنحى ولت انقلابات وحرب أهلية ودخلت بعضها. برشا باحثين يقولوا انه فرنسا كان عندها دور كبير باش تخلي النظام هذا يتيح اقتصاديا، ومن بعد يولي اسهل انها تطيحه سياسيا. باش تعرف انه فرنسا مستعده تعمل كل شيء باش تفرض سيطرتها على الدول هذه. عام 1964 وصل للسلطه في التوغو رئيس اسمه سليفانو اولمبيو. الرئيس هذا من الاول ما مشيتش معاه اقتصاديا والاقتصاد ما تحسنش، قرر انه يبدل العمله. في الوقت هذاك العمله هي الفرنك الفرنساوي اللي هو بالطبيعه ياخذوا فيه من البنوك نتاع فرنسا. لذا قرر انه يبدل العمله ويعمل سياسه اقتصاديه جديده. فرنسا تسكت بالطبيعه ماهيش باش تسكت له. من الاول مولت مظاهرات ومن بعد تمرد، ومن بعد هذا الكل ما نفعش، دخلت فرنسا واغتالت الرئيس وجابت رئيس اخر حطاته ديكتاتور، رجع نفس النظام ونفس العمله. لليوم مازالت التوغو تاخذ الميزانيه تقريبا من بنوك الفرنساويه. اسمع، هذه 3 حاجات مبني عليهم الاقتصاد متاع فرنسا. الحاجة الأولى هي العضوية الدائمة متاعها في مجلس الأمن الدولي، وهكا ما تنجمش تشكي بها، وتقريبا حتى كان باش تشكي الدول الأخرى باش تهز الفيتو. الحاجة الثانية هي الصناعات النووية والطاقة النووية اللي عند فرنسا، واللي تستغل فيها في برشا مجالات كما الصحة والصناعة وغيرها. الحاجة الثالثة هي أهم حاجة اللي هي الثروات متاع أفريقيا. عام 1955 شارل دوغول كما قلنا بدا باش يعطي استقلال للدول. أما قبل ما يعطي استقلال للدول، الحكومات الكل صحت على وثيقة اسمها، يضحك شوي، اسمها وثيقة الاستفادة من الاستعمار.
الوثيقة هذه تخلي الدول اللي كان فيها المستعمر الفرنساوي يلزمها تدفع فلوس مقابل السبيطارات والكياسات والمدارس اللي خلاها. بالرغم انه فرنسا في الدول اللي محتلتها تبني في المدارس والمؤسسات هذه للروحة مش للمواطنين، معناها نسبة الأمية في الدول هذوما كانت تفوت 90%. المدارس لشكون؟ لذا فرنسا صحت على وثيقة اللي هي الاستفادة من الاستعمار. كل حاجة بنتها فرنسا يلزم الدول المستقلة ترجع حقها لفرنسا، وهكا فرنسا تكون ضامنة في المستقبل برشا فلوس باش تجاه على حاجات يمكن ما كانش عندها قيمة وما كان رابح منها حتى واحد من الدول الإفريقية. الكلها كانت أرباح ومؤسسات تخدم في المواطنين الفرنسيس اللي موجودين غاديك تحت شعار الحرام ما يثمرش. فرنسا اقتصاديا تعمل في تراجع كبير، تراجع هذا ملحوظ. حسب صندوق النقد الدولي يقول انه فرنسا كان ترتيبها السادس عالميا قبل 4 سنين، اليوم فرنسا ترتيبها السابع عالميا. فرنسا في 2030 باش يكون ترتيبها العاشرة عالميا. دول كما اندونيسيا ولا البرازيل باش يكون ترتيبهم في اقوى اقتصادات العالم قبل فرنسا، برغم اللي ما عندهمش دول تحت ذمتهم وما عندهمش هذا. واكثر من هكايا دولة كما البرازيل كانت أكثر نسبة فقر في أمريكا الجنوبية موجودة في البرازيل. البرازيل في في عام 1995 كانت أكثر دولة عندها ديون بأكثر من 75 مليار دولار في الوقت هذاك، عملت ثورة اقتصادية. اليوم البرازيل من أقوى الاقتصادات في العالم، والبرازيل في 2030 باش يكون ترتيبها السابع ولا الثامن عالميا. كملنا اليوم مع فرنسا، نتقابلوا المرة الجاية.